شلونكم شباب؟ شو احوالكم؟ اخباركم؟ اموركم؟ حياتكم؟ دنيتكم؟ اليوم ويانا حلقة جديدة من يوميات واحد عراقي من ماينكرافت. اليوم شبابنا، اليوم راح بنيت بيت، سويت بوابة النذر بس مو كاملة، يعني لقيتها واخذت غراضها. واليوم فيديو caving على مود اجيب iron، على مود نجيب شو اسمه، على مود اسوي بوابة النذر. وراها الفيديو الجاي ان شاء الله نسوي دروع. اذا ما لقينا هواي iron بهذا الفيديو، الفيديو الجاي راح ندور iron اكثر. وسويت بيت خنفشاري، بنهاية الحلقة راح تعرفونه. وهسه راح نطب، وعندنا هذا السيف المطور وبس. يعني هو بيت حلو تقريبا، بس كم لمحة عليه استوى، مو ما نغلط. حطينا مزرعة هنا، هذا المزارع مالنا، شفتوه هنا هنا هنا. بعدين يا شباب، بالاخير حطيت مزارع يزرع ويعطيني، وفضلت راح يسموها سوت يا ناس. بس لازم ندخل cave. انا ما اخذت ادوات هواية هواية، انا اخاف يعني مو تروح، اخاف ما عندي الطريق بعد. شوف كم ضربة، واحد مرة ثلاثة، bye. مهم، طب انا اتوقع راح اسد الفيديو وبس نضبط الشغلات طب جواب بين بس المعافر وهاي راح اقطع لان ما راح نقدر. طب لقيت caving وكمان دار هنا caving لقيت iron. شلون انزل؟ السالفة راح نجمع بيت ننزل اخوان. سيء. ويلي طقينا عمي بعد. شباب اكلي وانا افهم، بس اريد سيف مثل الناس، ما اشتري هذا السيف بعد ما اخذ. تعال، هذا سيف مثل الناس، لا تاخذ لك سيف مطور بس بسرعة ينكسر، عندك سيف مثل الناس. تعال درجة أولى، أكلي وغراضي وال iron. ما يصير هيك، نريد نستمتع، اليوم خربوا استمتعنا ليش؟ هي منا على ما اتوقع، هي منا. يلا احنا تقريبا لقينا ال diamond راح نحتاج، راح نصنع pickaxe وبس. pickaxe و ادري لا ما راح اصنع لحد ما اطور، يوم لحد ما اطور، ما اطور عرب. اسوي كم طاب بكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الذي علم القرآن وخلق الإنسان، والشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، وما أعظم يا الله. بسم الله، نعم على والديك. بخير من الله خير. بخير خير. شباب، بس اكلي ماكو شباب، اكلي اكلي. انا ما ادري شباب، يعني اكل ماكو، فما راح نقدر نكمل. هذا اكل، okay، نطلع ناخذه ونطلع. حطه، خفت الموتور. اصعد هنا انت، اصعد او اصعد انت، تعال هنا انت، انزل وانت هم انزل، ما عادي، اثنيناتهم انزل. okay، كمل رحلة ال caving. احنا هدفنا حاليا iron، diamond تسحب عليه ما عندنا، اذا diamond يعني مكانه او كنا كهف. والله skeleton أكثر شي يزود هنا عبادة وهنا حياة. Okay، يعني احنا هدفنا دروع وسيوف وهاي حاجة كذا. الناس الشباب نغير طريقنا، يعني skeleton تلتم عليك ترى ما تصير هيك. يعني إذا هاي نكتفي بهذا القدر، بس أنا ما أريد أكتفي. شباب، بعد بس يطقني، لا لا شباب، متت. اتوقع راح اجيب ما لا شوف شلون. هذا هو البيت العظيم. المهم شباب، راح اجيب غراضي، ويما راح اجيب غراضي راح اصنع ادوات وكذا، يمكم وكذا وهاي. شو شباب، زينة، سوينا هاي وهاي، حطيناها ببيتنا الجميل. بس خلنا ناخذ كم فرة عليه سريعة شباب، بس خلنا اشوف كم المنظر من بعيد. مفكرة ابني قلعة يعني تحمينا من الزومبي وكذا، هيك شي فد يعني فكرة حلوة. اشوفكم يا من ورا شباب. بيت يخبط، قعدت عليه نص ساعة، كذا كذا تفاصيل، يعني تفاصيل دقيقة، تفاصيل دقيقة، تفاصيل. شوف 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 التفاصيل، شوف الفين، شوف التفاصيل، شوف التفاصيل الجوا، شوف الشرباية، تفاصيل الشباب. طبعا جمعنا، هم لقيت iron زيادة فجمعنا، وهاك شوف التفاصيل، شوف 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 التفاصيل، شوف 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 هاي التفاصيل، شوف عمي، شوف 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 شوف. المهم راح نخليه يطبخ ال iron. قبل ما يطبخ راح نحط غراض كلها، ما راح نحتاجها، كل شي كل شي كل شي كل شي كل شي كل شي، اشياء مشروم، يعني كل شي. فبما يطبخ خل نسوي لنا ادوات افضل، بس ما راح نسوي لنا سيف، يعني سيف وكذا وهاي الامور، لا راح اسوي شي. معقول. طب يعني pickaxe ودروع، حتى دروع مو ضرورية، بس احنا نسوي دروع. راح نسوي دروع، ما راح نسوي من هاي الدروع لان احنا عندنا already عندنا، يعني ما راح نحتاج فد شي. wow، هي جاي ثواني. المهم نحتاج شي اكيد الاكل، ونحتاج طبعا ثاني شي الشموع. هاي ثابتات هنا. هذا السيف ما راح ابدله ولا راح اسوي شي، هو السيف خلاص. بس دروع شو اسمه fence نحتاج منه. تعال تعال تعال، استكات عيوني. هنا pickaxe. عود يوم نلقى diamond المرة الجاية ما راح نغلس عليه ونعوفه، لا، راح ناخذه بكل فخر. نسوي لنا boot لو شو نسوي لنا؟ اي boot، يلا جيب boot، نسوي لنا boot. نعدل الشغلات الحشبكلات، هذا نصعده فوق. الباقي راح اسوي لنا الادوات الباقية طبعا من ال redstone، يعني مو نحتاج احنا صرافة. شوية خلينا نكون معقولين، احنا مثل حياة قيد البقاء. الاستكات بعد ما نحتاجها، لازم نكون معقولين، مو مثل يعني نسوي لنا خوذة. شباب إذا نحسبها بقت لنا 3. يزيد يزيد شباب، يزيد، زايد خير زايد خير. بقالنا chest plate. ننهي المقطع و like واشتراك، ترى جاي اتعب على مقاطعي. ان شاء الله سلسلة جديدة وحلوة ورهيبة من قصص الامام علي واهل بيته وقصص النبي محمد، وكل معركة لها فد مقطع. يعني ها جاي نتعب، قدر تعبنا. كم like اشتراك، انتم عزاز على قلبي، عزاز يا ماكو منا، اتمنى فوقه. اثنين شباب، اثنين، هاي وحدة، يلا جيب الثانية. اسوي chest plate ونقطع الفيديو. انا مو ترافة، اهو طرافة. شباب بقي هنا، بقي هنا. لا انتهى مقطعنا، وان شاء الله عجبنكم، وهاي سلسلة رهيبة. وباكر راح نجمع iron و diamond. باكر diamond، باكر نريد نلقى diamond، باكر نريد نلقى diamond. يلا شباب، ولك راح ننهي المقطع وهنا ننتهي. like، اشتراك بالقناة، وياكم جيش الظلام.